بوتيك نينو، هامليك عندهم، هم يبيعو تاع الشتا كيما هذا. هاوليك، هاوليك ال prix نتاعو راه 1,150,000. هاوليك هاك كيفاش عامل. هاوليك عندها هذا الموديل، عندها هكذا تاع الشتا، عندها هكذا. هذا وش حالك؟ هاليك هاي حطات ال prix. هاي عند هذا الموديل. ها هذا حوايج شابين. هذا 2,200,000. هاليك كيفاش عامل، هم les prix. هذا 680. هاني في بوتيك نونو. هاوليك هاي pour les enfants. هاوليك 650. وهذا 680. هذا c'est combien le prix؟ 3500. هاوليك عندها plusieurs couleurs. هاوليك عندها، هاوليك هاوليك la boutique ديالها اللي يحب عندها هذا. وهذا c'est combien؟ واللي قدامهم 5000. وهذا c'est combien؟ Parce que هذا ماشي بالي ال prix شحال. هاي عندها حوايج شابين، يحب يجوا يشريو عليها. وهذا شحال يدير؟ 500. وهادو هاي اللي حاطه les prix 3500. هاذيك. وهذا c'est combien؟ هذا هاوليك هاي عندها حوايج شابين. Magasin مالينا جاي في زركات في باب الواد. هاوليك 170، 180. هاوليك عندها 180. عندها هادو solde ها نتاع العرس. هاوليك هادو كاع ال solde 100,000. هادو les chaussures soirée تاع la soirée يتباع فيهم 120,000. هادي 120. 120. ندورها 120، 180,000. هاي هادي هي 190. هاي واش عندها هكذا 180. شوف عندها هادو 150. هادو 180. ها في باب الواد. هاوليك ها دار حوايج تاع الشتا، صورتكم قبل تاع الصيف. هاوليك دار حوايج تاع الشتا. ويبيع حوايج شابين. هاوليك هاو les pantalons هاو 3200، هذا 2900. هاوليك 3200 كما تشوفوا. هايك 3200. هذوك اللي من الفوق شحال راهم؟ نمشي نشوف. 380. هاوليك هاو عندو. واللي الفوق كاع شحال؟ وهذا هادو 780. هادوك الفوق 880. هادو هاو هاوليك هاو يبان 780. voilà هاوليك 2200. هذه 4200. ويبيع حوايج شابين. 7200، 82 تاع الشتا، 98، 420، 98. هذا هاوليك ال prix هاو باين، 98. 420 هذا، شوفي كيفاش عامل، 290. كاين هذا الموديل 120، هذا 120، هذا كامل 3200. هاوليك عنده plusieurs couleurs، عامليك 260. 320، OK. شوفي عنده هكذا، هذا 95,000، هاوليك 95. شوف هذا كاع 95.